السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم طارق. وصفة اليوم غادي تكون شكل مغربية. نبداو على بركة الله. المقادير كما العادة تحت الفيديو غادي يكونوا بالتفصيل. كما كتشوفوا هنا انا عملت الجنجلان عندي محمص ومطحون، زدت عليه النافع مطحون حتى هو محمص شوية ومطحون، حبة حلاوة، كاس ونص ديال الزيت، هنا كويس صغير غادي نعمل فيه الماء دافي، نزيد عليه الزعفران والخميره ديال الخبز، خليه شوية حتى يتطلق مزيان، كاس ديال الزبدة مذوبه، صفار بيضة ونص، المزهر. هنا غادي نحك 4 كوزه وغادي نضيف ديك الكاس ديال الماء دافي مع الزعفران والخميره ونبدا نجمع. نخلط العناصر ديالي مزيان ونضيف الدقيق شوية بشوية. العجينة normalement كتكون قاصحة، ولكن خصها تدلك مزيان، خصها تعجن مزيان. انا normalement كنقسمها على النص، وحده كنغطيها كندلك، ونجبد اخرى اللي مغطيه عاود ندلكها ومن بعد كنخلطهم. هنا انا خلطتهم، العجينة كترجع رطيبه شوية، كنقسمهم لخبيزات، خبيزات على حسب كل واحد قداش القدرة ديال انه يطلق. كنلويهم في بلاصة، كنبدا بالاولانيه اللي دورت، هادو نخليهم مغطيين، كنبدا نطلق وبالمشرط غادي نقسم على 4، نهز وحده ونغطي 3. كما كتشوفوا غادي نخبع 3 ونخلي وحده اللي غادي نبدا بها الشباكيه. ال grosseur ديالها حسب كل واحد، normalement كنعمل شباكيه شوية رقيقه، لكن على حسب كل واحد. كما العادة غادي نقطعو على الحاشية ديالها، نقطعو على الحاشية باش ما يشيطناش العجين بزاف، لان هذاك اللي كيتعاود ما كيجيش بحال الاول. شوف نخلي شوية تبقى. بالنسبة لي ماشي مشكل شباكيه تكون قد بعضياتها، غادي نحاول نخليها قد بعضياتها، ولكن حتى الا خرجت ماشي قد بعضياتها ما نعاودهاش. هنا كنقطعوها بحال دايما. كما العادة غادي نبدا التشبيك. حاولت ما امكن الكاميرا نقربها باش يبان التشبيك مزيان. Normalement انا حتى كنسالي التشبيك ديال العجينة ديالي كاملة عاد كنبدا القلي، ولكن الا كان الانسان معاون مني يشوف راسو عليه يسالي، ملي يكون مثلا دوز 3 ديال الخبيزات وباقي غير وحده يبدا يقلي الا كان معاون. هنا بعد ما ساليت الشباك مرة غادي نقلي. الزيت خصو يكون عندي سخون، ولا الزيت خص تكون عندي la bain-marie كيدفى، ويكون عندي الجنجلان موجد والصفايه باش نقطر بها على الزيت وعلى العسل. انا غادي نخلي لكم الرابط ديال العسل ديال الدار اللي كنعدل واللي هي غادي استعملتها في هذه الشباكيه تحت الفيديو. هكذا غادي نبقاو ماشيين نقلي ونصفيو وننزلو في العسل، نصفيو ونعملو الجنجلان ديالنا صافي. نحاولوا ليها شوية لان ملي كتكون سخونة تقدر تهرس. ملي نكونو نصفيو العسل ولا نكونو نقليو ما نساوش ماكله اخرى. هكذا غادي نبقى ماشية. الشباكيه ديالي ها هي وجدات. كنتمنى يا ربي نكون شرحت لكم مزيان، ولا اي شك اي حاجة ما فهمتوهاش خلوها لي في التعليقات. ما تنساونيش من like التعليق ديالكم، تنشروا الفيديو من الاصدقاء الله يخليكم، ورمضان مبارك.